ك freelancer، شنو الفرق مثلا الا قلتي لي انا editor designer، او لا تقول لي انا editor designer وغادي نعاونك تزيد ال views ديالك ونعاونك تطلع ال brand ديالك؟ كيف ما كتلاحظوا، الجملة الثانية فيها results، وملي كتقول انت ك freelancer كتبين انك تايق في ال skills ديالك وانك غتعاون داك ال client. So خلينا نشوفوا كيفاش نقولوها in professional English, which is the most important part in this video. Examples: grow their sales، غتعاونهم يزيدوا المبيعات ديالهم بالنسبة اللي تيخدم في ال sales، or improve their online branding، او لا غادي تخدم لهم ال branding، boost their views، او لا غتعاونهم يزيدوا المشاهدات ديالهم. هنا بينتي لل client النتيجة ديال خدمتك وانت تايق في ال skills ديالك. I help Moroccan TikTok sellers by making short videos that grow their sales. انا كنخدم short videos وكنعاون مغاربة اللي تيكونوا تيبيعوا اونلاين وكنزيد لهم المبيعات ديالهم. ديما بين result ديال خدمتك، شنو غادي يستافد معاك ال client او باش غادي تعاون ال client.